العظمه اللي موجوده معايا دلوقتي هي العظمه الثانيه في الليج، هي العظمه اللاترال، لان العظمه الميديال هي التيبيا، لكن دي الفيبيلا، وبيسموها العربي الشظيه. زي ما انتم شايفينها رفيعه جدا، بس اساسا هي ماسكولار اتاتشمنت، تلاقي فيها عضلات كتير ماسكه، فزي ما تكون مهم او اهميه وظيفتها او اهميه وجودها هو ماسل اتاتشمنت. هنيجي نشوف الفيبيلا هنلاقي ان ليها ابر اند وليها لور اند وشافت لونج بون يعني، والابر اند بتاعها هنا ده مكسور منه حته، ده كسر يا جماعه. واذا ما كنتوش شفتوا قبل كده سبونج بون، بصوا كده اهو، ده اسمه سبونج بون، عامل مش زي الاسفنج بس هو مليان فراغات زي الاسفنج. اوكي، وده بيبقى يبان لو اتكسرت عظمه، هنا مكسور منها حته، فممكن قوي كده شفنا السبونج بون لاول مره. طيب الابر اند بتاع الفيبولا ده اسمه هيد، والهيد فيه حاجتين، في سموث سيرفيس دايركتد ابورد اللي هو ده، وطبعا ناقص منه حته اللي هي هنا، المفروض تبقى هنا راوندد سموث سيرفيس، دي علشان تركب مع اللور سيرفيس اوف ذا لاترال تيبيال كوندايل في المفصل اللي سميناه سوبيرو تيبي فيبلر. لاترال سموث سيرفيس هنا في بروز اسمه ستايلويد بروسيس، الحته دي اسمها ستايلويد بروسيس، ثالث مره نسمع فيها الكلمه دي بعد الريديوس والالنا. في الابر اند اوف ذا فيبولا في هيد، والهيد على الابر سيرفيس في سموث فاسات علشان السوبيرو تيبي فيبلر جوينت، وعندي لاترال ليه هنا ده الستايلويد بروسيس. طيب تحت الهيد في ايه؟ دايما تحت الهيد في نك، ادي الهيد يبقى دي نك، والنك دي من الاماكن الشهيره انها بتتكسر في الفيبولا، فنخلي بالنا منها علشان في نيرف لاترال ليها وفي ارتري ميديال ليها. لما ناخد الليج هنعرف ان الارتري والنيرف مهددين بالاصابه في حاله كسر النك اوف فيبولا. الشافت الريجولار، وبيبقى مش ثابت في شكله، يعني ممكن تلاقوا كذا فيبولا كل شكل، كل واحده شكل، عشان كده مش مهم عندي قوي تعرفوا فين السيرفيسز، لكن انا هعلمها لكم تطلعوها ازاي، لكن هي مش اساسيه معانا في الشغل بتاعنا، لكن المهم ان انتوا تعرفوا اسامي السيرفيس الموجوده. نيجي للور اند بتاع الفيبولا ده كله على بعضه، كل اللور اند اسمه لاترال ماجلس، مش زي التibia حته من اللور اند الميديال سايدز ميديال ماليولس، لا ده كل اللور اند اوف فيبولا اسمه لاترال ماليولس. واللاترال ماليولس برضو اعرض من الشافت زي ما انتم شايفين، زي ما الابر اند كان اعرض، اللاترال ماليولس اللي هو اللور اند اعرض من الشافت. الميديال سيرفيس بتاع اللور اند يتميز بوجود، انا هوريكم السيرفيسز دلوقتي، ومحدش من زمايلكم هيهتم ان هم يعلموه ده، لكن انا هعلمها لكم للعلم بالشيء. هنا ده سموث سيرفيس، والسموث سيرفيس ده علشان يركب مع اول عظمه في الفوت ويعملوا الانكل، بكده يبقى الانكل بيشارك فيه التيبيا والفيبولا. ورا السموث سيرفيس ده خلي بالكم انا بقول ايه، بيهايند بوستيرور، السيرفيس ده فيسنج ميديالي يعني متجه للميديال سايد. الله، يعني انا عرفت الابر دلوقتي وعرفت اللور، وان اللور فيه سموث سيرفيس وفيه حفره اسمها ماليور فوسا، شايفينها؟ طيب السموث فاسيت ده بتاع الانكل جوينت متجه ميديالي، والحفره اللي وراه خلي بالكم يبقى كده انتيرور وكده بوستيرور وكده ميديال. انا كده ممكن احدد هي رايت ولا ليفت، لما احطها على جسمي اخليها الفاسيت ده ناحيه الميد لاين والحفره دي ناحيه ورا، يبقى كده انا خلاص دي رايت فيبل، بالرغم انها من العظمات الصعبه جدا ان احنا نحدد الرايت من الليفت. تعالوا بقى نشوف البوردرز والسيرفيسز بتاعتها اللي هي very difficult to identify because هي very irregular. ليه very irregular؟ لان ماسك فيها عضلات قويه، من عضلات الليج قويه جدا، فبتشكل العظمه من قوه العضلات. تعالوا نشوف فوق الميديال سيرفيس ده السموث فور انكل، الاقي فيه رف تراينجولار سيرفيس، الرف تراينجولار سيرفيس ده اهو ليه ايبكس اباف على نفس الجهه بتاعت مين؟ بتاعت السموث سيرفيس ده. الرف سيرفيس تراينجولار ده عشان يركب مع التيبيا في مفصل اسمه inferior tibio fibular joint، بكده يبقى اللور اند اوف ذا فيبولا، الحته دي عشان الانفيريور تيبيو فيبولار جوينت، والحته دي عشان الانكل جوينت. اوكي، هطلع بقى من الايبكس بتاع المثلث اللي انا رسمته ده، هطلع لفوق وهلاقي عندي في بوردر بيترسم، البوردر ده ماسك فيه الممبرين اللي رايح لمين؟ للتيبيا، انتراوسيس ممبرين. وطبعا الانتراوسيس ممبرين بين التيبيا والفيبلا زي ما المفصل ده اللي هو الانفيريور تيبي فيبولار جوينت بين الفيبلا والتيبيا، تمام؟ الانفيريور تيبي فيبولار جوينت، فيبقى هو والبوردر ده هيبقوا في لاين واحد، يبقى الايبكس بتاع المثلث ده اطلع بيه لفوق، يبقى انا جبت مين؟ جبت حاجه اسمها انتراوسيوس بوردر. ممكن اسميه اسم تاني،
ايوه ميديال، لان هو بص للتيبيا. الانتر اوسيوس بوردر ده هيقول لي ان كده انتيرور. عرفت ازاي ان كده انتيرور؟ بصوا هنا، مش انا قلت ان ده انتيرور للحفره؟ يبقى الجهه دي انتيرور. هلاقي بوردر تاني ظهر معايا، والبوردر التاني ده بيحب قوي الانتر اوسيوس، قريب منه جدا، وحتى ممكن في اخرهم يبقوا فيوزد. البوردر ده اللي بقول لكم عليه ده اسمه انتيرور بوردر. يبقى ده اسمه ايه؟ انتر اوسيوس بوردر. جبته منين؟ من الايبكس بتاع الراف تراينجولار اريا دي. طيب انتيرور ليه؟ عرفت ازاي ان كده انتيرور ليه؟ عشان الحفره كده، يبقى كده بوستيرور. لما احط العظمه كده، شايفين الحفره دي؟ حطها جهاتكم انتوا اهي، شايفين الحفره دي؟ كده بوستيرور وكده انتيرور. طيب انا رسمت الانتر اوسيوس من بوردر، وعايز ادور على الانتيرو بوردر اللي هو انتيرو ليه. ادور كده ولا كده؟ الانتيرو بوردر يبقى الجهه دي. تعالوا نلف العظمه بالراحه اهو ظهر. يبقى ده الانتر اوسيوس بوردر وده الانتيرور، وبينهم سيرفيس ضيق مش واسع، لان هم بدليل ان هم ممكن يلحموا مع بعض التو بوردرز دول. السيرفيس الضيق ده اسمه انتيرور سيرفيس. يبقى انا عندي هنا هو في انتر اوسيوس بوردر هنا اهو، وهنا هو عندي مين؟ انتيرو بوردر، واللي بينهم انتيرو سيرفيس. طيب لما نيجي كده هو، طبعا انتوا عارفين ان الانتر اوسيوس بورد ده ممكن نسميه ميديال. طب لما اجي اكمل كده هلاقي ده لاترال سيرفيس. ده اللاترال سيرفيس اللي هو ده. اوكي، يبقى ده اللاترال سيرفيس بتاع العظمه بتاعتي. واللاترال سيرفيس ده هيخلص، اذا كان ده انتيرو بوردر يبقى اكيد ده بوستيرو بوردر. يبقى انا قلت كام سيرفيس وكام بوردر يا جماعه؟ تعالوا نعد كده. ادي هنا هو انتر اوسيوس بوردر، وده الانتيرو بوردر، وبينهم سيرفيس. العظمه دي فيها 3 بوردرز و3 سيرفيسز. عدوا كده البوردرز هتخلص دلوقتي، البوردرز قبل السيرفيسز. بين الانتر اوسيوس بوردر والانتيريور بوردر الرفيع ده اللي في الوسط اسمه انتيريور سيرفيس. وبعد كده هنلاقي لاترال سيرفيس بين مين ومين؟ بين الانتيريور والبوستيريور، لان ده لو الانتيريور بوردر كده حط صباعي ورا يبقى ده البوستيريور بوردر اهو، وبينهم لاترال سيرفيس. فاضل لي سيرفيس واحد بقى من البوستيريور ده لغايه لما اوصل لمين؟ للانتر اوسيوس الناحيه الثانيه. السيرفيس اللي انتم شايفينه كل ده اسمه posterior سيرفيس. ده اسمه ايه؟ posterior سيرفيس. يبقى الثلاثه سيرفيس اللي عندي مين؟ anterior ولاترال وبوستيريور. والكومبارتمنت في الليج كام كومبارتمنت لما ناخدها؟ هيقول لك 3، anterior ولاترال وبوستيريور. نفس اسامي السيرفيسز؟ ايوه. وكل سيرفيس من دول باسمه هيشارك في كومبارتمنت باسمه. فالسيرفيس النارو ده اللي هو اسمه انتيرو سيرفيس ده مع الانتيرو كومبارتمنت، والسيرفيس اللي اسمه لاترال مع اللاترال كومبارتمنت، والسيرفيس اللي اسمه بوستيرور ده هيبقى مع البوستيرور كومبارتمنت. هذا السيرفيس مقسوم بكريست اسمه ميديال كريست الى ايه؟ نفس الطريقه اللي عملناها في التيبيا، الى لاترال بارت ناحيه اللاترال سيرفيس، لاترال وميديال. الميديال كريست بيقسم الباك اوف فيبولا الى لاترال وميديال، نفس اللي عملناه في التيبيا بس كان اسمه فيرتيكال لاين في الباك اوف ذا تيبيا. هنا ميديال كريست اللي هو ده. يبقى ده البوستيرو سيرفيس في منتصفه كريست متجه ميديالي فيسموه ميديال كريست. تعالوا كده نشوف عشان ومحدش هيسألكوا فيها لأنها صعبة. نشوف ازاي نجيب البوردرز مرة تانية. ادي الميديال سيرفيس السموث اللي في اللور اند ده بتاع الانكل جوينت، فوقيه تراينجولار اريا رف، الايبكس بتاعها اطلع بيه اروح راسم بوردر اسمه انتر اوسيوس بوردر، وليه اسم تاني ميديال بوردر او انتر اوسيوس بوردر اوف فيبولا. طيب عايز اروح بقى ادور على الانتيرو بوردر، اجيبه ازاي الانتيرو بوردر ده؟ يقول لي بص على اللور اند برضه، بيقول لك اللور اند ان كده بوستير وكده انتير، يبقى انا هتجه كده فعلا. اول بوردر قابلني وانا في الجهه الانتيرو يبقى ده الانتيرو بوردر. طب مين السيرفس اللي بينهم؟ انتيرو سيرفس. طب لو ده الانتيرو بوردر يبقى من ورا ده مين؟ بوستيرو بوردر، واللي بينهم لاترال سيرفس. نيجي بقى من الانتر اوسيوس لغايه لما اوصل للبوستيرو بوردر هنا، كل ده اسمه بوستيرو سيرفس، وده بيتقسم بلاين اسمه ميديال كريست الى لاترال وميديال. اللاترال فين؟ هو اللي اقرب لللاترال سيرفس يبقى ده، والميديال هو ده. يبقى كده يبقى لاترال وكده ايه؟ ميديال بارت اوف ذا باك اوف ذا فيبولا. اخر حاجه عندنا بعد الشافت اوف فيبولا هنروح لللور اند اوف فيبولا، كله اسمه لاترال ميلس. الميديال سيرفيس اوف ذا لور اند مميز بوجود تراينجولار سموث سيرفيس اسمها
فاسيت فور انكل جوينت دي عشان الانكل جوينت، وفوقيها تراينجولار راف اريا عشان الانفيريور تيبيو فيبولار. behind the facet for ankle joint الاقي في فصه اسمها ماليولار فصه، ماليولار فصه، يبقى كده anterior وكده ايه posterior. واللاترال سيرفيس سبكوتينيوس وفي تراينجولار اريا، ومفروض ان الايبكس بتاع التراينجولار اريا دي لو طلعت بيها هيكمل مع الانتيرو بوردر، طريقه تانية بمعرفه البوردر بتاع الفيبولا. طيب بكده يبقى انا عندي كام بوردر في الفيبولا؟ 3. وكام كريست؟ 1. وكام سيرفيس؟ 3. مين هم السيرفيسز؟ انتيريور ولاترال وبوستيرور. الانتيريور بين الانتر اوسيوس والانتيرو بوردر، واللاترال بين الانتيرو والبوستيرو بوردر، والبوستيرور بين البوستيرور والانتر اوسيوس بوردر من الناحيه الثانيه، وده بينهم في الوسط في ميديال كريست بيقسم الى لاترال وميديال بارت. الفيبولا عشان نحدد رايت من ليفت بحطها على جسمي بالمنظر ده، الابر اند اللي فيه الاستالوك بروسيس فوق، واللور اند اللي فيه الحفره دي تحت، والفاسيت ده ميديال والحفره ورا، يبقى كده ما تركبش غير رايت، يبقى دي ايه؟ رايت فيبولا. مفاصلها زي التيبيا بالظبط ما عدا الني، فهي سوبيرو تيبي فيبولار، انفيرو تيبي فيبولار، انكل جوينت. كده خلصنا الفيبولا بون، ونشوف فيديو جاي ان شاء الله نقول فيه.